Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. So we were on this dialogue. تختلف مشكلة مريم عن مشكلة زينب. Maryam problem differs from the problem of Zainab. فمريم سمينة جدا. So Maryam is very fat. وتريد أن تكون نحيفة. And she wants to become skinny. She wants to become slim. وزن عانى 90 كيلا. Her weight now is 90 kilogram. كيف ينقص وزنها? Can how can her weight decrease? يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. Her weight should reach 70 kilogram. تركت مريم السكريات والنشويات. Maryam left sweets and starchy foods. ومارست الرياضة شهرا. And she did exercise for 1 month. لم تستطيع مريم. Maryam can't. فهي تحب الأكل. As she loves eating. أخذت مريم تأكل كثيرا. Maryam started to eat a lot. فزاد وزنها. So her weight increased. ولم ينقص, and it did not decrease. Yes, you need to read this. نعم. تختلف مشكلة مريم عن المشكلة زينب. فمريم سمينة جدا وتريد أن تكون نحيفة. وزنها الآن 90 كيلا. كيف ينقص وزنها؟ يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. تركت مريم السكريات والنشويات وما درست الرياضة شهرا. لم تستطع مريم فهي تحب الأكل. أخذت مريم تأكل كثيرا فزاد وزنها ولم ينقص. Miss Sanchez, نعم. repeat whatever you hear. الوحدة الأولى. الوحدة الأولى. الدرس الخامس. الدرس الخامس. استمع إلى النص. استمع إلى النص. زينب ومريم صديقتان. زينب ومريم صديقتان. زينب ومريم صديقتان تتشابهان في أشياء كثيرة. زينب ومريم صديقتان تتشابهان في أشياء كثيرة. أشياء كثيرة. فهما تسكنان في حي واحد. فهما تسكنان في حي واحدة. وتدرسان في جامعة واحدة. وتدرسان في جامعة واحدة. ولكنهما تختلفان في أمر آخر. ولكنهما تختلفان في أمر آخر. فزينب نحيفة جدا فزينب نحيفة جدا
ومريم سمينة جدا. ومريم سمينة جدا. تريد زينب أن تكون سمينة تريد زينب أن تكون سمينة ولكنها لا تستطيع. ولكنها لا تستطيع. وتريد مريم أن تكون نحيفة وتريد مريم أن تكون نحيفة. تريد مريم أن تكون نحيفة. وتريد مريم أن تكون نحيفة. ولكنها لا تستطيع. ولكنها لا تستطيع. زينب تفكر كثيرا في هذه المشكلة. زينب تفكر كثيرا في هذه المشكلة. ماذا تفعل؟ ماذا تفعل؟ وزنها الآن 55 كيلا. وزنها الآن 55 كيلا. كيلا. كيف تزيد وزنها؟ كيف تريد وزنها؟ تزيد كيف تزيد وزنها؟ وزنها يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. حاولت زينب وحاولت ولكنها لم تنجح. حاولت زينب وحاولت ولكنها لم تنجح. ياسيني. نعم. أخذت زينب تتناول كثيرا من الطعام. أخول زينب تتناول كثيرا من الطعام. أخذت تأكل اللحم والخبز والبيض والأرز والجبن والعسل والحلوى تأكل اللحم والخبز والبيض والأرز والجبن والعسل والحلب. ومربى. وتشرب الحليب وعصير الفواكه. وتشرب الحليب والعصير عصير الفواكه. لم تمارس زينب الرياضة. لم تمارس زينب الرياضة. ورغم ذلك ظلت نحيفة. ورغم ذلك ظلت نحيفة. ماذا تفعل؟ ماذا تفعل؟ أكلت كثيرا وشربت كثيرا ولكنها ظلت نحيفة. أكلت كثيرا وشربت كثيرا ولكنها ظلت نحيفة. تختلف مشكلة مريم عن مشكلة زينب. تختلف مشكلة مريم عن مشكلة زينب. فمريم سمينة جدا. فمريم سمينة جدا. وتريد أن تكون نحيفة. وتريد أن تكون نحيفة. وزنها الآن 90 كيلا. وزنه الآن 90 كيلا. وزنها الآن وزنها الآن 90 كيلا. كيف ينقص وزنها؟ كيف ينقص وزنها؟ يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا.
يجب أن يصل وزنها إلى 70 كيلا. تركت مريم السكريات والنشويات تركت مريم السكريات والنشويات ومارست الرياضة شهرا. ومارست الرياضة شهرا. لم تستطع مريم فهي تحب الأكل. لم تستطع مريم فهي تحب الأكل. أخذت مريم تأكل كثيرا فزاد وزنها أخذت مريم تأكل كثيرا فزاد وزنها ولم ينقص. ولم ينقص. अंडा कितना कल बता रहे थे आप आया? الوحدة الأولى العناية بالصحة. الدرس الخامس استيعاب comprehension. التدريب الأول first exercise. ضع علامة صحيح أو خطأ ثم صحيح الخطأ. Put the check mark or the cross mark, then correct the mistake. Okay, Miss Sanchez Theory, read this. What is the استيعاب? Comprehension. Comprehension. Okay. Miss Sanchez Theory, do you hear us? نعم. Read this. الصديقتان تتشابهان وتختلفان. وتختلفان. Oh, I don't remember. ما يعني تختلفان؟ Differ. تختلفان mean differ. So is it correct or is it wrong? This is correct. Yes, it is correct. Next. تريد زينب أن ينقص وزنها. ينقص. Is it correct or is it wrong? I don't know, sir. I don't know. Correct. Correct. It is wrong. Okay. Mariam. Mariam wants to lose the weight. Okay. So Okay. the correct one is تريد زينب أن that is the correct one. Turidu Maryamu. The correct one is Turidu Maryamu an yankusa waznaha. Okay. Okay. Tell me what is the correct one. تريد مريم أن ينقص وزنها. An yankusa. Okay. Next. أكلت زينب وشربت كثيرا وظلت نحيفة.
زينب. Correct? Correct. Yes. Next. مريم تريد أن تكون سمينة. Correct. Yes. سعد وزن زينب ونقص وزن مريم. Correct. It is not correct. It is actually opposite. Zada waznu Maryama wa naqasa waznu Zainaba. Okay. Okay. What is the correct Okay. one? سعد وزن مريم وتقص وزن نقص وزن زينب. التدريب الثاني. Second exercise. أجب باختصار ما يلي. Answer in brief about what is below. ياسيني ماذا تريد؟ نعم. ماذا تريد زينب؟ زينب تريد to be fatty, like to increase the weight. No, she wants to decrease the weight. Oh, she wants to decrease the weight. Oh, okay. زينب تريد so she wants to increase تختلف the weight. مريم عن مشكلة. So she wants to increase the weight. So the answer is تريد أن تكون سمينة. سمينة يا مريم تكون سمينة يا. ماذا تريد زينب؟ زينب is already skinny, so she want to increase. So we will say. And Maryam is already نخيس, so she want to decrease. No, she is Samina. Maryam is Samina, so she want to decrease the wazn. Yes. Correct. So the answer Yeah, is where? مريم تريد أن تكون نحيفة. مريم تريد أن تكون حنيفة. نحيفة. Yes. ما وزن زينب؟ وزن زينب 90 I think 55 55 yeah 55 55 كيلو. وما وزن مريم؟ وزن مريم is I think that was 90 كيلو. Yeah. ماذا فعلت زينب ليزيد وزن؟ ماذا فعلت زينب ليزيد وزنها؟ هو توقف the exercise. What do you call exercise? يصل وزنها إلى 70. تناول الكثير من طعام، تأكل اللحم والخبز والبيض. أخذت زينب تتناول كثيرا من الطعام، تأكل اللحم والخبز والبيض والأزر والجبن والعسل والحلويات والمربى. ماذا فعلت مريم لينقص وزنها؟ ماذا فعلت مريم لينقص وزنها؟ فعلت. ماذا فعلت مريم لينقص؟ زينب
أوكي. فمريم سمية جدا، 90 كيلو. كيف ينقص وزنها؟ يحب أن يصل وزنها إلى 70 كيلو. تركت مريم السكريات والنشويات ومارست الرياضة شهرا. What is the answer? the answer is تركت مريم السكريات تركت والنشويات. تركته تركت مريم السكريات والنشويات ومارست ونشاته رياضة شهرا. ومارست الرياضة شهرا. مفردات vocabulary sentence theory. التدريب الأول first exercise. سل بين الفعل والاسم المناسب. Join the verb and the appropriate noun. ثم استعمل كلمتين في جملة من إنشائك. Then use the two words in a sentence from yourself. So what is the word for يسكن? Sorry, sir. I must go out and I will be listening. Okay. Excuse me. Yasini, what should we نعم. choose a word يسكن for one from them. Yes. يسكن بيت. Okay, now make a sentence using these two words. Okay. هو يسكن في البيت. Correct. يدرس رياضة. الجامعة. يدرس في الجامعة. هي يدرسين في الجامعة. هي تدرس في الجامعة. هي تدرس في الجامعة. يمارس. What does it mean يمارس? يمارس mean doing. Doing. Okay. يمارس الرياضة. اللي يمارس الرياضة في الملعب. يمارس الرياضة في المدرسة. ملعب. منعم. ملعب. وهو يمارس ملعب. Yes. هو يمارس رياضة في الملعب. يزيد الوزن. هو يريد وزنها. اللي يريد أن يزيد وزنه. أن يريد وزنه. يتناول طعام. هو يتناول الطعام كثيرا. هو يتناول الطعام كثيرا. Okay. Yes. التدريب الثاني second exercise. ضع كلمات الصندوق تحت الفعل المناسب. Put the words of the box under the appropriate verb. كما في المثال like in the example. So you need to write these words under one of these two verbs. الخبز is يأكل and الحليب is يشرب. So what will be الشاي? يشرب. Next. الحلويات يأكل. Next. القهوة يشرب. العسل يأكل. الفاكهة يأكل. السمك يأكل. اللحم يأكل. الحليب يشرب. العصير يشرب. Next time inshallah we'll start this lesson. Okay. إن شاء الله. مع السلامة. جزاك الله خير. مع السلامة.